السلام عليكم، بخير اخوتي؟ ça va؟ bon، انا هذاك الموضوع ديال القرايه j'ai pas d'inspiration دابا، خليت تطلع ليا عليه. راه باقيين فيه شي جوج ديال les épisodes، ان شاء الله نديرو ليها شي تاويل. دابا اليوم اخوتي نط، فهمتيني، جاي باغي نصيفط ال message ديالي وغادي يكون message واضح. خوتي، انا تنتبرى من داك الفيديو، حيت ملي درتو صورتها جوج قلوات انا حاطهم تحت حجري وليت انا نشرب مع كري، ما استفدت قلوه، ما جاتني العاقه، ما شنا بنات ما والو اخوتي. فلهذا تنتبرى من داك، ما بغيتش الساط، فقدت الساطات اخويا. انا في هاد المغرب الزب فقدت منه، فقدت الامال اخويا من هاد الساطات الزب. ربما ما بغيتش نخرج كاع هاد الكل، غنقلب الطب والما ال portable كاع تحوى ونصار على الخاوي. انا لاش اخويا فقدنا الامال بالرب تحوى. حاجة وحده اللي استفدت في ديك الفيديو، حاجة وحده هي فين ما تنعرف تقريبا، فين ما مشيت في شي مدينة في المغرب تنعرف فيها بنات. تلك انني ملي كنبغي نتريبي كنحط ال paquetage ديالي وكندور. انا ماشي من النوع ديال بنادم اللي كيتشكو وكدا وهادي، فهمتيني، ويجي نبقى مريح 3 ايام ويبدا يفطرني بنادم على دارو. لا لا، انا بعزي اخويا، بعزي اخي بلاقتي كنجي عند بنادم تنحشم من بنادم انا، فهمتيني. حاجة وحده اللي تندير، تنحط عنده ال paquetage، الا جبت الظروف نقدر نبات عنده، لا تحنسرت كاع، فهمتيني، صافي تندور ديك المدينة اللي غادي ندور فيها وانا à l'aise. هذه الحاجة الوحيدة اللي استفدت، هي بنادم كتار، فهمتيني. وديك بنادم اللي تيبقى ياجوتيني ما تنعرفوش، كاينين جوج ديال les cas. كاين اخويا واحد ما عندي ما ندير بيك، اخو ما عندي ما ندير بيك، علاش ما اجوتيني؟ فرع عليك كراني معمر لي liste des amis، علاش؟ قلاوه نصار عاوتاني نقلب طاب ال portable مع الحيط. وكاين اخويا بنادم اللي كتجيب واحد ال coïncidence، واخا انك انت ما تلاقيتيش، راه مع الوقت تقدر تلاقاه. علاش؟ حيت l'esprit ديالو في شكل، فهمتيني، صافي. وكاين عاوتاني واخا ما كتلاقاش كتكون بيناتكم مصلحه، اما شي freelance ولا شي projet، quoi que ce soit situation، صافي هادشي اللي كاين. ما تقول لي كدا غنحوي على حسب فيسبوك، زبي تحواو ما صورنا منكم تقالوا امان وحنا ناشرين وما نفس البلاصة هادي وانا مريح فيها خوتي، ما كاين والو. فلهذا كنقدم ال dédicace ديالي للسي سيمو راهود، الدري ديال الجالية المغربية المقيمه بالخارج، وتوانس ديالنا السي امير، السي ايهاب وعمر وجميل، بحبكم برشا برشا. و les frères دوغلاس، ouais absolument، والسي حمزة الغناوي والسي ياسير الفتوحي، وزيد شكون اخر؟ بيدرو، سي بيدرو. اش نقول لكم؟ بعدا تفكرت، تزيدو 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 تطلعوا لي فكري، صافي غنبقى ندوي معاكم بالصبريوني وب l'anglais، صافي بلا ما نبقى نزيد، لاني حيت هاد المغاربة عندهم بنادم خراوي في دماغه، فهمتي، راه impossible عيش معاه تحواو. وسمحوا لي هادو اللي ما درتش، ما كملتش لهم ال dédicace ديالي، حيت فهمتيني راه يمكنش لي نبقى ندير فيديو انا طويل، راه بنادم تيمل. ميرسي.